بسم الله الرحمن الرحيم. معانا فيديو جديد النهارده من سلسلة فيديوهات الحياة في أمريكا. ده رقم 35. هنقدم معاكم برضو وجبة خفيفة وسريعة عبارة عن فراخ وبروكلي وجزر. الطبخة دي ما بتاخدش مننا 10 دقايق وبتكون جاهزة على طول للأكل. أنا غسلت الفراخ ونضفتها تقريبا. ده نص صدر، ده كله نص الصدر. هي الفراخ عندنا كبيرة شوية. كويس. معانا هنا هون 3 جزرات واتنين من البصل وواحد قرن فلفل، ليمونة، ومعانا هنا هوت معلقة فلفل، ملح، بابريكا، وديت نص معلقة قرفة. هنقطع الجزر بالصورة ديت. احنا عايزينه حاجات رفيعة لان الجزر بياخد وقت شوية في السوى، فلما يتقطع صغير بالشكل ده هيساعدنا ان احنا يستوي معانا بسرعة وما ياخدش معانا ورق. لان الجزر ده انا هسويه مع الفراخ بعد ما اديها وش تحمير صغير، لكن البروكلي انا هعمله لوحده لان البروكلي ما بياخدش وقت، وهوريكم ازاي ان احنا هنعمله. ده الجزر 3 جزرات زي ما وريتكم، وده هنا هو عودين من البصل الاخضر. هنقطعهم برضو حلقات صغيرة كده اهوت. ده الجزر. وقرن الفلفل ده اختياري لو اي حد عاوز يضيفه او لا، لانه ده بيبقى مشطشط شويه، فهي اختياريه وليست اجباريه. نحاول نقطعه حتت صغيره. نيجي بعد كده لتقطيع الفراخ. بنجيب الفراخ بتاعتنا بالصورة ديت، بنقطعها حتت صغيرة. أنا شلت الدهن اللي فيها. بنقطعها بالصورة ديت شرايح رفيعة، عشان زي ما قلت لكم الطريقة ديت ما بتاخدش معانا وقت في السوى. يعني ده تقريبا السمك بتاعنا. نشيل اي حته دهن تصادفنا.
الوجبة دي ممكن تتقدم مع شوية رز، مع عيش، مع مكرونة، تتاكل لوحديها، يعني هي مغذية وكافية. بنيجي هنا ونحط الفراخ ونضيف عليها مجموعة ملح، فلفل، بابريكا، سينمون اللي هو اللهم صل على النبي، اللي هو القرفة، معنا ليمونة صغيرة، بس اغسل ايديا دقيقة واحدة عشان بس ايه. بنيجي نضيف برضه هنا هون معلقة زيت تدي طراوة، معلقة خل أبيض، وعندنا هنا هون دبس الرمان أو أي نوع صوص موجود عندكم، صويا صوص أو غيره. هي معلقة واحدة هي من دبس الرمان، كويس، أو أي نوع من الصويا صوص اللي موجود عندكم. ونيجي بعد كده نبتدي نقلب الكلام ده كويس لحد ما كل المكونات دي تتجانس. ممكن نسيبها في التلاجة نص ساعة، ساعة، ربع ساعة، زي ما احنا حابين. كل ما تتساب كل ما كانت أحسن، على أساس الايه التوابل تتجانس مع الفراخ. دي المرحلة الأولى، وبعد كده ايه هنوريكم دلوقتي ازاي هنبتدي نطبخ الكلام دوت. هنا المية، أنا عامل مية بتغلي هنا اهوت. المية فيها ملح وفلفل وبابريكا. مجرد ما المية بتغلي أنا بنزل فيها البروكلي بتاعي لمدة دقيقة واحدة فقط لا غير. بعد ما غسلت البروكلي هنزله هنا هون في المية المغلية ديت زي ما قلت لكم لمدة دقيقة واحدة، وبعد كده ايه هطلعه. الناحية التانية عندي الطاسة هنا هو سخنة، هبتدي انزل فيها معلقتين من الزيت علشان ابتدي اسوي الفراخ بتاعتنا. يعني انا هطفي البوتاجاز كمان على البروكلي. كده البروكلي استوى، او انا مش عايزه يستوي اكتر من كده يعني، لان هو المفروض يفضل على حاله كده اهوت. انا بس اديته ايه صدمة. ده كده البروكلي بتاعنا خلصان. هضيفه على الفراخ لما اخلصها، لان البروكلي نفسه ضعيف جدا وما بياخدش وقت في التسوية. كده نركن البروكلي على جنب ونبتدي بقى ايه. خلينا ننقل دي هنا ونقرب دي ايه. هنحتاج معلقتين او كبشة مية في الاخر بعد ما نسوي. هناخدهم من المية ديت لان ديت مية بقت كويسة مغذية دلوقتي.
مجرد ما الزيت يسخن احنا بنضيف الفراخ بتاعتنا. يعني هنسيبها دقيقتين على كل وش. يفضل ان احنا نحمرها في الزيت الاول، وبعد كده نضيف لها معلقة سمنة او حتة زبدة في الاخر. نبتدي دلوقتي نقلبها على الناحية التانية. لأن زي ما انتم شايفين الحتت رفيعة مش هتاخد معانا سوا. هبتدي اضيف الفلفل والبصل اللي قطعته، اديها تقليبة صغيرة واضيف ليها الجزر. وانا عندي حتة زبدة هنا هضيفها برضه. واسيبهم مع بعض يستووا لمدة 5 دقايق، وبعد ما يستووا هرجع اوريكم شكلها كان ايه.
وده الشكل النهائي بتاع الطبق بتاعنا بعد ما فضيناه. هي خدت لها حوالي 10 دقايق على البوتاجاز عشان الجزر اخد وقت في السوا شوية، وبعد كده ضفت ليها البروكلي وفضيتهم في الطبق. وده كده الشكل النهائي ليها، وبالهنا والشفا. اشوفكم في فيديو جديد. محمد شحاتة، الحياة في امريكا.